بسم الله الرحمن الرحيم. معنا كيلو من رز مغسول، بصلتين كبار مضروبين في الكبة ناعمين جامد، خضرة شبت وبقدونس وكزبرة برضو متخرطين ناعم جدا، بابريكا، فلفل اسمر، ملح، كمون، كزبرة ناشفة. مش هنحط على الخلطة دي اكتر من كده. طماطم مبشورة اللي مضروبة في الخلاط، غير طماطم مبشورة. نقلب الكلام ده كله مع بعض كويس عشان ناخد احلى حشوة ممبار ني في ني. نفضل نعمل الممبار بتاعنا ني في ني، لا حاجة متسبكة تتعب المعدة ولا اي حاجة خالص. ادي الخلطة بتاعتنا. حط معلقتين زيت كبار عليهم، نقلب الكلام ده كويس. خلاص كده تمام. نجيب بقى الممبار بتاعنا اللي متنضف والمقلوب وابيض وشفاف جميل جدا. ادي منظر الممبار بتاعنا بطوله، لسه بنضفه بطوله، ما بقطعوش وانا بنضفه. هنبدأ ناخد الممبار بتاعنا نحشي، نفتح فتحة كده الممبار وبصبعنا ندخل الرز فيه، مقاس معين كده، وبقطع عشان خاطر الممبار بتاعي يكون كله لون واحد وسوى واحد وطول واحد لحد كده كويس، لانه لسه هيكش في المية لما يتسلق. جميل جدا كده. نكمل بقى الكمية بتاعتنا كلها بالشكل اللي حضرتك شايفينه دوت. تمام كده، خلاص كملنا الكمية بتاعتنا. مية سلق الممبار: مية، توم، بصل، جزر، طماطمية، ملح، كمون، فلفل اسمر، وكام ورقة لورا. نحط المية دي على النار كده تغلي، وبعدها هنسقط الممبار فيها عشان يتسلق ويستوي. اتسلق كده، شوف حضراتكم الحجم، شوف حضراتكم الجمال، السلقة جميل جدا مستوي صح. نحمره في الزيت بحيث انه ياخد لون ذهبي كل واحد عشان يطلع لنا بالجمال والروعة اللي حضراتكم شايفينها دي. نقدم بقى الممبار بتاعنا. بسم الله ما شاء الله، الأكلة دي ليها عشاقها وليها ناسها. ادي الجمال وادي الروعة وادي الممبار بتاعنا، حجم واحد سوى واحد لون واحد. بسم الله ما شاء الله على طعمه جميل جدا وريحته جبارة. بسم الله ما شاء الله، بالهنا والشفا يا رب للي ياكل بكل واحد. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.